الدكتور محمد أمان الله محمد ثناء الله المدني الأستاذ بالجامعة المحمدية الماليغان، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. فضيلة رئيس الجلسة، فضيلة الملحق الديني الشيخ بدر بن ناصر العنزي، ومعاشر الخريجين وضيوفنا الكرام، من خلال دراستي في الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة استفدت كثيرا وكثيرا من محاضرات الأساتذة الأجلاء في الجامعة، ومن دروس المشايخ والدورات في خارجها، ومن أجمل الفرص والأوقات التي قضيتها في القرآن الكريم تعلما وحفظا وضبطا وتجويدا وإتقانا وليلا من إجازات السنة فيه في حلقات المسجد النبوي لتحفيظ القرآن الكريم بإشراف الشيخ عبد المحسن القاسم حفظه الله. لا تستطيع الكلمات أن تصف ما منحت لي المملكة من العطاء الفياض. إن سنوات الدراسة في المملكة خالدة في الذاكرة. رأيت منهم فضائل وخيرا كثيرا لا يمكن تخيلها في بلدة أخرى. مع التعليم والتربية تعلمنا منهم المنهج الحق، منهج أهل السنة والجماعة. إذا كان طالب الشريعة ليس لديه المنهج الصحيح فالخارجية أيضا في نظره حق، والصوفية أيضا حق، والرافضية أيضا حق، والناصبية أيضا حق، وتطبيع الإسلام مع هواه أيضا حق، والتطرف أيضا حق، والداعشية أيضا حق. فمما تتميز به المملكة أنها تزود طلابها وخريجيها بثروة تميز بين الحق والباطل وبين الغث والسمين. لقد جمعنا في هذا الملتقى بشكل الخريجين ذاكم المنهج لا غير. فاشكروا الله تعالى أيها الخريجون في الجامعة السعودية على هذه النعمة، نعمة لا تضاهى بثمن. اصطفاكم الله أنتم وحدكم من أنحاء الهند ليزودكم بهذه النعمة، فيلزم عليكم أن تؤدوا هذه الأمانة إلى كل قاص ودان وإلى كل خاف وبال. الشعب ينظرون إليكم بعين الأمل والرجاء وبعين الاحترام والتقدير، وإلا سيحل مكانكم من لا إلمام له باللغة العربية، كما أشار إليه شيخنا عبد اللطيف عبد الصمد الكاتب حفظه الله من خلال إلقاء كلماته بأمس. كما يجب على كل خريج أن يدافع عن مملكة التوحيد، مملكة الخير، مملكة المنهج الحق، وأن يقف وراءها حصرا حصينا، وأن يكتب كل ما يعرف عنها في وسائل التواصل الاجتماعي. فإن المملكة مستهدفة لأعداء الإسلام قاطبة، فإنهم جميعا وجهوا سهامهم إلى المملكة. واعلموا أن المملكة إذا قضي عليها قضي على آخر القلعة للإسلام. وعلى الأقل لو كتب كل خريج ما رأى من فضائل وخير وخدمات وحسنات من خلال فترة دراسته في المملكة. وأنا أخاطب بذلك من لا يهتم بهذا الجانب، وإلا عدد كبير من المشايخ الخريجين معروفون لدينا بكتاباتهم وأثرهم بين الأوساط العلمية في الهند وخارجها. وختاما أتقدم بموفور الشكر والتقدير للقائمين على هذا الملتقى والباحثين والمشاركين والحاضرين جميعا، ثم الشكر موصول إلى هذه الجامعة الهندية التي بذلت جهودا جبارة في إنجاح هذا الملتقى وتعاونت مع أعضاء جمعية الخريجين بكل معنى الكلمة. ثم الشكر كل الشكر للمملكة العربية السعودية حكومة وشعبا على خدمة الإسلام والمسلمين في أنحاء العالم. كما أشكر فضيلة الملحق الديني الشيخ بدر بن ناصر العنزي ومساعده فضيلة الشيخ عبد اللطيف عبد الصمد الكاتب حفظهم الله تعالى جميعا على تعاونهما واهتمامهما بشؤون الخريجين وحضورهما شخصيا في الملتقى على الرغم من سعة مسؤولياتهما وكثرة انشغالهما في أمورهما في السفارة وخارجها. جزاهم الله خيرا، وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم أيها الحضور، وصلى الله على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير الجزاء.